اللهم صل على محمد وآل محمد اللهم صل على محمد وآل محمد اللهم صل على محمد وآل محمد بسم الله الرحمن الرحيم ناد علی المظہر وجائب تجدہ لك في النوائب كل هم وغم سينجلي بنبوتك يا محمد بولایتك یا علی یا علی یا علی اللهم صل على محمد وآل محمد اللهم صل على محمد وآل محمد اللهم صل على محمد